ايش جابك لنا؟ ايش عندكم؟ لك ايش جابك الى العزاء؟ ايش عندكم؟ عزاء. عندكم؟ يما الولاد، يما الولاد، يما الولاد، بشرك راح الولاد. راح الولد، اللغاف الله كريم يطلع يا بعد بيتي. ايش وقت؟ ورا 400 سنة، ايش وراه؟ ايش عندكم ابويا؟ خالد مات. انا اخوك. بشوف. خال كان مات، البقاء بحياتك يا بعد بيتي. مات خال كان؟ اي. دي حملة خالهم. من تعرفه خالهم؟ زلمة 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 خالهم، بط العرق ساعة ما يطول بيده يا عم. ودي يحط ماي أمه ده الزلمة زلمة. هسه لو خادم الشهرين وميت أمه يخالف. انت على الشهرين؟ على الشهرين. يخدمهم بعدين. هناك يشبعون نعل يا عم. يما الولاد وعلى الطيبين تبجل يا عيوني. يا عيوني. جنة يا جلالة من العالم وياي كل انا اخوك، هاولكم شنو عدن المرحوم؟ خاف رجعوه عدم صحة تسريح. ولك والله فواتح معدلة. لو عندنا هيك فاتحة نسويها 70 يوم يا بعد، فاتحة وبيها صبايا. شنو ابوي؟ فواتح كم مختلط يا عمي. بالعافية بالعافية. ولك شنو هذا؟ والله كرهته سيدي. مصيبة مصيبة يا عمي، مصيبة وطاحت على راسي. ولكم أول ما وصلت المحطة لزق لي شرطة، بس عرفني محافظات كذب. شنو منعوهم المحافظات؟ لا ليش؟ خاف رحلوهم وما أدري. لا عمي أهلنا انتم صدق شنو؟ مصيبة مصيبة وطاحت على راسي. شنو فهمني شنو؟ ولكم شلون ترضوها يا أهل الغيرة؟ لا يابا لا. ترضوها يا أهل الناموس؟ لا. ترضوها يا أهل الشرف؟